السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نشوفوا لا ديفيرونس ما بين لا فراز سامبل و لا فراز كومبلكس، بمعنى نشوفوا الفرق ما بين الجملة البسيطة والجملة المركبة. باش نفهموا الدرس مزيان بقاو معنا إلى الأخير على بركة الله. لا فراز سامبل هي واحد الجملة اللي كيكون فيها ان سول فيرب كونجوغي، واحد الفعل مصرف. ناخذ ان اكزومبل: Elle va au travail à 7h du matin. Elle va au travail à 7h du matin. بمعنى كتمشي للعمل ديالها مع 7 صباحا. دونك كما كنشوف هنا عندي لو فيرب aller هو va. D'accord. Donc elle va au travail à 7h du matin. Un seul verbe conjugué, donc c'est la phrase simple. نشوفوا دابا la phrase complexe. Une phrase complexe كيكونوا فيها deux ou plusieurs propositions، يعني على الأقل يكونوا فيها جوج ديال لي propositions اللي فيهم كيكونتيان deux verbes conjugués. غادي نعرفوا من بعد شنو هي لا proposition، وغادي نعرفوا شنو الحوايج باش نعرفوا الجملة المركبة، لأنه أصلا هي كتطرح مشكل لبزاف ديال الناس. Alors أعيد: la phrase complexe يكونوا فيها deux ou plusieurs propositions، يعني على الأقل جوج ديال لي propositions وجوج ديال لي verbes conjugués، يعني لي propositions contient des verbes conjugués. ناخذ un exemple: Elle va au travail à 7h du matin, proposition رقم 1, et revient à 6h du soir. La proposition الثانية contient le verbe revenir conjugué حتى هو au présent. Donc عندنا deux propositions sont séparées par le mot de coordination اللي هو A. Elle va au travail à 7h du matin, proposition رقم 1, et le mot de coordination revient à 6h du soir, la proposition رقم 2. إذا هنا عندي une phrase complexe. Alors باش نفهموا مزيان هاد la phrase complexe غادي نديرو واحد لو شيما. alors قلنا بلي هي على الأقل يخص يكونوا فيها جوج ديال لي بروبوزيسيون على الأقل. كما قلت لكم غادي نعرفوا شنو هما لي بروبوزيسيون، بقاو معنا الى اخر الفيديو وغادي نفهموا ان شاء الله. الوغ لا فراس كومبلكس الجمله المركبه كيكونوا فيها جوج ديال لي بروبوزيسيون على الاقل. الوغ هادوك لي دو بروبوزيسيون كيقدروا يكونوا ستادير هما نقدروا نقولوا دو فراز، واخا ماشي بالضرورة نعطيهم هذا المفهوم، ولكن غير بوغ لو مومون غادي ناخذوا على اساس انهم دو فراز. الوغ هادوك لي دو بروبوزيسيون هادوك لي دو فراز كيكونوا مرتبطين يا اما بواحد العلاقه ديال الكورديناسيون، يعني كيكون يربطهم واحد لو مو دو كورديناسيون، وغادي نشوفوا شنو هما لي مو دو كورديناسيون، ولا غادي تكون كتربطهم واحد العلاقه دو سوبورديناسيون. الوغ اليوم في هاد الفيديو غادي نخليو العلاقه ديال لا سوبورديناسيون وغادي نشوفوا غير لا كورديناسيون، يعني غادي نشوفوا لا فراز كوردوني. لا فراز كوردوني ملي كنقول اون فراز كوردوني صافي عندي فيها على الاقل جوج ديال لي بروبوزيسيون وبيناتهم ان مود دو كورديناسيون. الوغ باش نفهموا لا فراز كوردوني، باش نفهموها مزيان خصنا نعرفوا شي حوايج، نعرفوا شنو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون وكنسميهم كذلك لي كوردونون، باش ماشي الا سمعتو لي كوردونون تقول اشنو هما لي كوردونون. ملي كنقول لي كونجونكسيون دو كورديناسيون هما لي كوردونون. داكوغ. وخصنا نعرفوا حتى المفهوم ديال شنو هي لا بروبوزيسيون كما قلت لكم سابقا. الوغ لي كونجونكسيون دو كورديناسيون هما هادو سيغمون غادي تكونوا شفتوهم، غير غادي نعاود نذكركم بهم. عندنا مي او اي دونك اور ني كار. الوغ مي او اي دونك اور ني كار. باش يمكن نحفظهم بسهوله غادي نفترض بلي عندي واحد الصديق ديالي سميتو اورنيكار. اورنيكار الصديق ديالي سميتو اورنيكار. الوغ غادي نقول اين هو اورنيكار باش نعقل على هاد لي مود دو كورديناسيون. مي او اي دونك اورنيكار، مي او اي دونك اورنيكار. هادي غير طريقه باش نحفظهم بواحد الطريقه سهله. الوغ لا بروبوزيسيون شنو هي؟ كما قلت لكم هي واحد كونستيتيون، يعني واحد الطريف من واحد لافراز. يقدر يكون جمله، يقدر يكون غير طريف، ماشي بالضروري يكون جمله، يعني ماشي ضروري جمله عندها ان سونس، ماشي بالضروري جمله عندها معنى. دونك هي واحد الطريف ديال واحد الجمله وكيكون فيها واحد لو سوجي واحد لو جروب فيربال،
يعني ضروري يكون فيها واحد الفاعل وواحد الجملة فعلية، لو جروب فيربال. لو جروب فيربال بالنسبة للزلف اللي نساوه تو سامبلومون هو طريف الجملة كي كونتيان واحد ان فيرب كونجوغي، كيكون عنده لو نويو ديالو ان فيرب كونجوغي ان مود، بغا يكون ان مود انديكاتيف ولا ان مود كونديسيونير ولا ان مود سوبجونكتيف، داكوغ، ولا ان مود امبيراتيف. داكوغ باردون، يقدر يكون ان مود سوا انديكاتيف سوا سوبجونكتيف سوا كونديسيونيل اي انسي دو سويت. ناخدو ان اكزومبل. Elle va au travail à 7h du matin et revient à 6h du soir. Donc, c'est le même exemple que je vous ai Alors, elle va au travail à 7h du matin. Donc, c'est la proposition رقم 1. Revient à 6h du soir, la proposition رقم 2. D'accord? Alors, je reprends. Elle va au travail à 7h du matin, c'est la proposition رقم 1. Revient à 6h du soir, la proposition رقم 2. هاد الاي اللي بيناتهم كما شفنا في لي مود دو كورديناسيون، دونك سميوها ان مو سوا اون كونجونكسيون دو كورديناسيون او لا غادي نسميوها ان كوردونون. نمشيو دابا لي بروبوزيسيون. باردون، لي بروبوزيسيون دونك حنا فهمناهم. خصنا نعرفو بلي عندنا 3 د الانواع ديال لي بروبوزيسيون، عندنا 3 تيب دو بروبوزيسيون. كاينه وحده كنسميوها لا بروبوزيسيون انديبوندونت، وكاين لا بروبوزيسيون برينسيبال، وكاين لا بروبوزيسيون سوبوردوني. الوغ باش نفهموهم بكل بساطه، بروبوزيسيون انديبوندونت هي واحد الجمله اللي ما كاينش معها اون بروبوزيسيون سوبوردوني. الوغ الا كانت عندي اون بروبوزيسيون انديبوندونت وزدت مع واحد لا بروبوزيسيون سوبوردوني، غادي تولي هذيك اللي كنت سميتها لا بروبوزيسيون انديبوندونت غادي تولي سميتها بروبوزيسيون برينسيبال، لانه معها اون بروبوزيسيون سوبوردوني تو سامبلومون. ولا بروبوزيسيون سوبوردوني ممكن نحيدها من الجمله وما يتغيرش فيها لو سونس. لا سوبوردوني الا حيدتها ديجا غير هي بوحديتها، لا سوبوردوني ما عندهاش ان سونس. مثلا الا قلت je suis sorti de la maison quand il a commencé à pleuvoir، نقدر نقول je suis sorti de la maison جملة صحيحة، donc proposition principale. ولكن quand il a commencé à pleuvoir ما يمكنش نجيو نقول quand il a commencé à pleuvoir ملي بدات كطيح الشتا، الجملة ما عندها حتى شي معنى. alors باش نفهمو مزيان ناخدو quelques exemples. Exemple 1. Je suis en retard, j'ai raté mon train. إذا أنا en retard لأنني القطار تأخر ولا فاتني القطار. Donc je suis en retard نديرو car j'ai raté mon train. alors هنا نردو البال، إلا في بلاصة كار كنعرف بلي كنقدر ندير اولا نحط في بلاصتها باسكو. الا حطيت باسكو ما كتبقاش اون فراز كوردوني، كتولي اون فراز سوبوردوني، لانه باسكو ماشي ان مو دو كورديناسيون ولا ماشي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون، ولكن هي سي اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. دونك je suis en retard car j'ai raté mon train. je suis en retard c'est la proposition رقم 1. j'ai raté mon train c'est la proposition رقم 2. car c'est le coordonnant. Alors كما كنشوف هنا شرحنا قبيله الانواع ديال لي بروبوزيسيون. هنا الا قلت je suis en retard c'est une proposition principale. غادي نقول لكم علاش. الا قلت j'ai raté mon train حتى c'est une proposition principale، غنقول لكم علاش. لانه je suis en retard c'est une phrase اللي تقدر تكون indépendante. دونك غير هنا باسكو راه في الجمله راها principale لانه معها car j'ai raté mon train. Pardon. Car j'ai raté mon train, c'est une proposition normalement coordonnée. D'accord? لأنها كتبدا بun mode de coordination وماشي une proposition subordonnée. Donc, car j'ai raté mon train, c'est une proposition coordonnée. Pardon. C'est une proposition coordonnée. Je fais l'exemple الثاني. Alors, je ne bois. إلا بغيت نقول ما كنشرب لا قهوة لا أتاي، بليطو ما كنشرب لا اتاي لا قهوه لا هادي لا هادي، كنقول هي سيغ ني. je ne bois ni thé ni café. je ne bois ni thé ni café. دونك هنايا استعملت
ni اللي حتى هي un mot bien une conjonction de coordination. Faisons l'exemple 3. Il a passé son examen, il ne l'a pas réussi. دوز الامتحان ديالو ولكن ما نجحش فيه. Donc il a passé son examen ولكن il ne l'a pas réussi, ما نجحش فيه. Il a passé son examen mais il ne l'a pas réussi. Passons à l'exemple suivant. Exemple 4. Quel dessert vas-tu choisir? Un fruit, un yaourt, un gâteau. Quel dessert vas-tu choisir? Un fruit, un yaourt, un gâteau. Donc هنايا قبل un gâteau خصني نزيد un mot de coordination باش نختم الجملة ديالي وتكون الجملة ديالي مقادة مزيان. دونك غادي دير تو سامبلومون واش من ديسير غادي تختار او اي حلوى غادي تختار، واش فاكهة، واش شي حاجة عندها علاقة بالياغورت او لا شي غاتو شي pâtisserie ou quelque chose comme ça. Alors l'exemple 5, nous avons invité Rachid, sa femme au restaurant. Donc ben Rachid ou la femme diallo. Donc je vais mettre et. Nous avons invité Rachid et sa femme au restaurant. بمعنى استدعينا ولا دعونا invité Rachid والزوجة ديالو للمطعم. Alors باش نختمو un dernier exemple هو un exemple اللي فيه un mot de coordination mais en même temps عنده علاقة بالcoronavirus. Alors je vous lis l'exemple. Demandez conseil mais faites attention aux faux remèdes contre le coronavirus qui circule sur les réseaux sociaux. بمعنى on demande conseil. نطلبوا النصيحة، النصيحة كنطلبوها يا إما من الفارماسيان يا إما من لو ميدسان يا إما من دي جون كونيسور، c'est-à-dire des gens اللي عندهم دي كونيسونس في هذا الدومين، عندهم معارف في هذا الدومين. مي ان مود دو كورديناسيون، أنا لقيت جملة كوردوني أو قدرت نكون جملة كوردوني. Demandez conseil mais faites attention aux faux remèdes. Les remèdes هما les solutions، هما الحلول contre le coronavirus qui circule. Les remèdes ou bien les faux remèdes، الحلول الخاطئة أو المزيفة موجودة دابا بزاف سور انترنت كيخصنا نحتاطو منها بزاف. ماشي كلشي غادي نقولو خاطئة، ماشي كلشي غادي نقولو صحيحة، ولكن ناخدوها بحذر. Donc demandez conseil mais faites attention aux faux remèdes contre le coronavirus qui circule sur les réseaux sociaux. نطلب الله سبحانه وتعالى يحفظنا من هذا الوباء ويحفظ جميع المسلمين ويحفظ جميع الأبناء ديالنا. شكرا للجميع et à la prochaine vidéo إن شاء الله باش نشوفوا la phrase subordonnée بإذن الله.